ست عايدة يعطيك العافية، ألف عافية. ميرسي قلبي كلك ذوق. بنهنيكي، حلو كثير. ست عايدة لأيمتى رح يستمر العرض؟ باقي العرض يعني بس مش مطولين. يعطيكم العافية، شكرا لك. معك selfie؟ Thank you so much. Thank you. يعطيكم العافية. هذا المسرح يلي أورنا ميرسي، يعطيك العافية. صبايا يعطيكم العافية، يعطيكم العافية صبايا. صبايا ما تعبتوا، يعطيكم العافية. رضا فوت فوت، خلصت يا رضا فوت. خلصتي؟ ايه ايه خلصت، فوت. طيب كيف بدك تروح؟ ما تعتل هم، انا بدبر حالي. طيب ماشي. بعد في حدا برا؟ كلاتهم راحوا. ايه طيب. يعطيك العافية رضا. الله يعافيك يا ستنا. رضا. نعم. بسينتي بتسلم عليك، بتقول لك شو رح تبعت لها اليوم. أنا حطيت الأغراض بكيس جنب باب المسرح فوق. ممنونة عينك أنا يا رضا. مع السلامة. شوفك بكرة. إيه؟ الله راضي. انتبه على حالك في سقعة. ها؟ مع السلامة. هيك وحده orphelin بهالعالم مشلوح، انه يابا تعا مثل مسلسل او تعا مثل حلقة واعمل لي هالمسرحيه وبنتركك بهالحياه لوحدك انت مشلوح. هيدا الشيء بشع كثير وغلط كثير. sorry عم بفتعل. هيك سافر سافر تأرتاح تأستقر. ثالث أمنية ضل الجمهور يحبني مثل ما كان يحبني. الموت رياحة، يمكن تكون الحياة هونيك أحلى من هون بكثير. ليش كم فنان مات عباب المستشفى؟ ضحكتي. الدولة دولة بلا بالسرقة بلا فينا، وهالشعب رايح نايم كوما.